لعيب جامد جدا ومش محطوط في الترشيحات اللي يحل لك مشكله الوينج ليفت. ازاي لحد دلوقتي محدش مرشحه ومش مفكرين فيه؟ اتفرج بقى على اللعيب ده. مش عارف ازاي لحد دلوقتي لعيب زي ده. لعيب، طبعا انا بكلمك على موفو كينج، لعيب اورلاندو بايرتس. لعيب صغير جدا، 21 سنه، يعني استثمار معاك. يعني انت ممكن تجيبه 3 4 سنين بعد كده هتبيعه برقم خيالي. لعيب، انا بقول لك اللعيب ده مكانه اوروبا مش هنا، فالحق خده. لعيب كامل، سرعه عنده، مهاره عنده بغباوه، عنده التكنيك عالي، عنده كل حاجه موجوده، فخلص فيه بقى.